شعب تعب طوال اللعب، السوسة زايدة، كلانا الهم وحب الماستير قرب لا فايدة، في قلوبنا نايضة la prison فايدة، حرية menottée والمحاكمة حامضة، عدالة مغمضة، حالتك يا بلادي مريضة، مازالهم يضربوا. سمحوا لي الاخوان، الا شي واحد الهضرة دي ما عجبتوش يسمح لي، ولكن هذه هضره خارجه من القلب. باش نشرح لك، هذه هضره خارجه من القلب، ما فيها لا نفاق لا سياسة لا تحيز لشي واحد لا شي واحد هضر معاه، هذه من القلب خارجه. انا كنامن بانه اي واحد ممكن يدبر على راسو في البلاصة اللي هو فيها. الا ما قدرتيش تدبر على راسك في البلاصة اللي انت فيها، في بلاصة اخرى غيكون صعيب الحال، غتمشي على برا. شنو غادي دير؟ هذا هو السؤال ديالي. انت بس تحط رجليك، انا كيبان لي بنادم غادي عريان. بغيت نفهم شنو، واش غتلاقى مع شي واحد تما: خويا السلام عليكم، انت عريان اخويا، واحد الحوايج لبسهم، ما عنديش اخويا فين تسكن. دخل دخل اخويا تسكن. راه هادشي راه ما كاينش الاخوان، راه غتمشي تما راه غتمرمد، راه غادي تمرمد. غتقول لي انا مرمدت هنا، غنقول لك هنا اذا كنتي مرمد انا معاك، ولكن هنا راه باقي عنده فين يحط راسو ينعس، عنده اربعة الحيوط كيتخشى تحت منهم، تياكل ما تيموتش بالجوع. من تما تقدر دير نقطة انطلاقه، تعلم اي حرفه صاحبي، تعلم اي حرفه، دير page في انترنت، دير نمره واتساب، سير اصاحبي. راه بزاف ديال الامور كاين باش ممكن تدبر على راسك، بزاف ديال الامور تقدر تدبر بهم على راسك. ولا زدتي على هادشي القرايه، لا زدتي هادشي قريتيه قريتي عليه، راه ما كاينش كيف توصل. وشوف امثلة قدام، شوف امثلة ديال الناس اللي واصله، ما تشوفش غير الامثلة ديال الناس اللي فاشله، شوف الامثلة ديال الناس اللي واصله. ولكن راني ما قلتلكش الا بغيتيها ساهله، ما قلتلكش غتنوض الصباح وتقول لامك ولا باك دبر عليا بواحد 20 درهم ومشي للقهوة طريح تبقى تسكرولي في فيسبوك وفي تيك توك وبغيتي الامور تيسر، ما يمكنش. راه c'est normal، الدماغ غادي يعمر بالافكار ديال ان خصني نمشي على برا نصوفي، نتزوج قوريه، ندير نفعل نفعل. هذا اخوان رايي، بزاف ما غيتفقوش معنا. انا عارف بان هذا الفيديو هذه لو انني درتها وقلت لكم راه الشعب مظلوم وراه كذا وراه كذا غادي تمشي مزيان، ولكن هذه الهضرة ديال الحق بارطاجيتها معكم. الا قبلتوها الله يسخر، ما قبلتوهاش سمحوا لي. كون بعد ما هادشي اللي وقع دابا بقى لك الاختيار، يا اما نكملوا في الفيديوهات ديال شو شنو واقع شو شنو واقع شو شنو واقع، وضروري كدوز من واحد المرحلة ديال شو شنو واقع باش تفهم علاش انت اصلا غادي تهضر، المرحلة ديال اشنو المعمول، شنو نقدر ندير انا وشنو تقدر دير انت. بغيتي نكملوا في الفيديوهات ديال انا شوف مسكين شوف مسكين شوف مسكين، وغتمشي لداركم وترجع غدا الصباح حتى حاجة ما تغيرات. بغيتي نهضروا على حلول اللي بين يدينا حنايا نقدروا نهضروا عليها، اما نقدروا نسدوها في فلان ونسدوها في فلانه ونسدوها في هذاك ونسدوها في هذيك ونبقاو دائما حنا نرجع للور، حنا ما فيناش المشكل. ولكن الا هضرتي على حلول راه ما يمكنش دائما نبقى نلوموا الاخر، لوم الاخر لوم الاخر. الحلول الاخوان، ها انتم شفتوا بعينيكم الناس فاش مشات للسبته، ها انتم شفتوا فاش الاخرين سدوا البيبان، الناس كاين اللي قرعه الماء ما لقاهاش، كاين اللي طرف الخبز ما لقاهاش. وكذلك هم حتى الناس فاش تمشي لاوروبا وكتحرق، الناس كتمشي كتغامر وكتريسكي، راه هادشي اللي كيوقع، كيبات في الزنقة كيتبهدل، كيخدموه الناس بعشرات المرات قل من الثمن اللي خصو يخدم فيه. علاش؟ ما عندوش وراق، كيتحقر كيتمرمد، وعشرة كيتمرمدوا، سبعة كيرجعوا كيتشدوا، جوج كيبات في الزنقة، وواحد اللي كتيسر الامور. بمعنى انه مادام انت في هذه البلاد هنا، مادام تحط رجليك هنايا، يمكن لك، انا كنقولها لك، يمكن لاي واحد في هذه البلاد هذه اللي هي المغرب يصوفي راسو. ممكن انا تقول لي وديك اش غنصوفي راسنا؟ واش انا خويا قريت؟ واش انا خديت الدكتوراه؟ واش انا خديت الماستر؟ واش انا خديت la licence؟ انا مشيت la fac؟ اش تفروا اللي قراو؟ اش تفروا اللي كذا؟ ما اختلفش معاك، حتى القراية اللي قريت انا والقرايه اللي قاري فلان والقرايه اللي قاري فلان وخدام دابا، واحد الوقت ما تبقاش خدامه. راه ما يمكنش اي واحد بغى يقرا اي حاجة يمشي يقراها ويمشي يقول لك ما كايناش خدمة. راه ما كايناش شي بلاصة في العالم تقرا اي حاجة وتمشي تخدم اي خدمه، راه ما كايناش هادي. راه كتقرا على حسب السوق شنو باغي. انا نتحداك تدخل البلايص اللي فيه كيطلقوا فيهم فرص الشغل وتقول لي ما كاينينش فرص الشغل. نتحداك، نخليوك دابا شوف اي خدمة اللي كيطلبها السوق دابا وندخلوا انا وياك ونحسبوا شحال من واحد طالب. ولكن كيفاش انا غادي نخدم واحد السيد اللي ما غيعطينيش واحد القيمة مضافة؟ كيفاش نخدم واحد السيد اللي بغاها سهلة؟ علاش؟ شنو نحرق؟ شنو نحرق؟ يا بغيتي السهل، شنو بغيت نمشي نصوفي؟ شنو تمشي تصوفي؟ بغيتي حاجة اللي هي سهلة. شنو هي قريت وما جا وما ما تيسرش الامور؟ قريتي على قالتك، ما بقاش الامور هذه خدامه. ما بقيناش شحال هادي 10 الناس اللي ياخذوا licence، دابا العدد كثر في جميع دول العالم، العدد كثر. بمعنى انه فاش كنبغي انا نمشي نقرا، كنقرا شي حاجة اللي باغيها السوق كنقراش. واليوم السوق باغي الحريفيه، اليوم الحريفيه دايرين لاباس، نجار، سباغ، plombier، électricien دايرين لاباس، informaticien خدام في ال réseau دايرين لاباس. ولكن ساير الوقت. ماشي غادي تقرا واحد الحاجة اللي هي مات شحال هادي. غيجي واحد النهار اللي بزاف ديال الحرافي ديال دابا غيموتوا، غيجي l'intelligence artificielle، غيجي بزاف ديال الحوايج تقتل بزاف ديال الحرافي. بمعنى انه ما بقيناش كنهضروا على واحد الزمان اللي نقرا على كانتي. الوقت تبدلات، انت خصك تبدل معاها.